السلام عليكم. النهاردة بقى هنعمل كريم كراميل البطاطا. أظن يعني الاسم لوحده نبلع رقنا. كريم كراميل يعني كريمة، حاجة كريمي جدا جدا جدا، وكراميل يعني حاجة مسكرة. حطوا عليه كمان بطاطا، بقت ايه؟ وصفة جميلة جميلة جميلة. مين فينا ما بيحبش الكريم كراميل؟ ومين فينا ما بيحبش البطاطا؟ طب يلا نجمع الاتنين مع بعض، هنحبهم أكتر وأكتر. شايفين المنظر جميل ازاي؟ الطعم بقى ما أقولكوش بصراحة، يعني أول مرة أحس إن الكريم كراميل بالبطاطا ده حاجة جميلة جدا. يا ريت تجربوها. البطاطا مالية السوق، والكريم كراميل كلنا عندنا في البيت كريم كراميل، ونجرب ومش هتندم. يلا بينا، بسم الله. هنجيب كمية من البطاطا، طبعا الكمية المناسبة للعيلة، يعني العدد اللي هتعمليه. طبعا غسلينها كويس قوي بالفرشة. عارفين ان البطاطا بيبقى فيها شوية من الطين، يعني هنغسلها كويس ونبدأ نقشرها وهي لسه نية. هنقشرها بالقشارة عادي، بقشرة البطاطس، ونبدأ نقطعها. هنقطعها ترانشات عادي، يعني أي حجم. احنا كده كده هنسلقها عشان بس ما تاخدش مننا وقت كتير. هغطيها بالمية وحطها على النار. هتاخد تقريبا 10 دقايق في السلق، ربع ساعة على حسب بقى. بعد ما اتسلقت هنصفيها كويس، هنحطها في بولة ونحطها في الخلاط، ونبدأ نضيف عليها 2 كوباية من اللبن الحليب، وهنضيف عليها 2 مغلف من الكريم كراميل عادي، كأننا بقى هنعمل كريم كراميل بس هنضيف له البطاطا. هنضربها كويس ونحطها على النار لحد ما تلف معانا. شايفين القوام؟ شايفين اللون؟ شايفين تحفة ازاي؟ باتشي مصممة تلحسها، يعني ليكوا أن تتخيلوا بقى إن القطة مش مستحملة إن أنا أحط لها في طبق. شايفين؟ طبقها الصغنون اهو، خلصته وحطيت لها تاني. شايفين؟ احنا هنلفها، هنقلبها كويس بالمضرب لحد ما تلف معانا. هنحضر بقى قالب اللي هنصب فيه. اي قالب، ممكن يكون قالب فردي او قالب كامل زي ما هو، بس دايما الفردي بيبقى اسهل في التقديم. هوزع فيهم مغلفات الكراميل اللي بتبقى موجودة مع الكريم كراميل، ولو ما عندناش اعمل شوية كراميل. انا بيبقى عندي صراحة زيادة لان انا دايما بستعمل الكراميل في حاجات تانية، فبيبقى عندي المغلفات دي كتيرة في الدرج. ولو ما عندناش هنحط شوية سكر وعليهم شوية مية لحد ما يدونا اللون اللي احنا عايزينه. ابدأ اصب عليهم الكريم كراميل اللي خلاص حطيناه على النار ولف معانا، واحطهم في التلاجة لحد ما يجمدوا. شايفين المنظر جميل ازاي؟ الطعم بقى ما اقولكوش بصراحة، يعني أول مرة أحس إن الكريم كراميل بالبطاطا ده حاجة جميلة جدا. يعني خلى الكريم كراميل له طعم. بصراحة أنا عن نفسي مش بحب الكريم كراميل لكن لما اتحط عليه بطاطا أعطاني حاجة تانية خالص خالص خالص. أتمنى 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 تجربوها. كل اللي دقوها قالوا إن لازم الكريم كراميل يتغير ويبقى كريم كراميل بالبطاطا، وأنا واثقة إنكم لما تجربوها هتنضموا للفريق إن شاء الله. وصفة جميلة إن شاء الله، وصفة معتمدة. يا ريت تجربوها. البطاطا مالية السوق، والكريم كراميل كلنا عندنا في البيت كريم كراميل، ونجرب ومش هتندم. يا رب يكون فيديو النهاردة عجبكم. ما تنسوناش الاشتراك في القناة، لايك وشير، والسلام عليكم.